يمشي عندو يسير على الموتور 6000. هذاك الموتور كاين شي موتور تجيب حتى موتور ما يجيبش 1000 ما يجيبش 1000 وتتصير عليه وتسيري عنده تتصير عليه 8000 ولا 7000. وين توصل سر الفلاح اللي مشيتي قطعتي له الشجره صوتي مع 6000 ولا 7000 تقول كيقول له مول تشري موتور ب 4000. ماشي مشكله عارفين اللي الدنيا هانيه وبياسو غالي قال ما الا صيرت عليه السلام النهار هادو هنا راه ما ضربش. الموتور ثاني هو ب 6000 شاريه ب 6000 ولا 7000 ومشي صيرت عليه